بكل اخواتي عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. قبل ما نبدا اي حاجه نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. حياتك بتفضل في راحه وفي امان. عندك شويه جبنه قريش زي دول واولادك ما بيحبوهاش، هعملك على طريقه حلوه جدا وكريمي، اولادك هيحبوها من خلالها. الجبنه القريش دي طبعا الكل عارف هي قد ايه لها فايده حلوه جدا، وكلها حليب صافي. هعملها لكم بطريقه حلوه جدا الاولاد هيحبوها. معايا حوالي نص كيلو، انا كنت جايبه كيلو من جبنه القريش، المهم بفضل الميه الفتافيت ديت يجي حوالي اقل من نص كيلو بحاجات بسيطه. ومعايا كوبايه من اللبن الرايب اللي هي ديت، ده لبن رايب. يعني اللبن مش رايب، اللبن كان عندي وقطع، مش هرميه طبعا، احنا هنستغله ازاي يا ام يوسف؟ هقول لك دلوقتي. في ناس كتير بيرموه، احنا مش هنرميه، بنستغله في كذا حاجه. ومن ضمن الاستخدامات اللي هنستخدمها هنحط معايا في الخلاط حبه هريسه شطه من ديت على طماطمايه. كنت عامله هرسها كلها مع بعض عشان اخد منها اعمل بيها شويه اكلتنا النهارده اللي هي بتاعت السمك. فعملت لها سبت حبه كده في القاع بتاع الخلاط. هنحط عليها الجبنه كلها بالشكل ديت. الفلفل ده على فكره ممكن حامي على بارد، يعني ممكن تستخدموه سبايسي وممكن تستخدموه عادي لاولادكم. يعني انا عشان اولادي ساعات بيحبوا السبايسي فبعملها لهم كلها سبايسي. هروح حاطه عليها كميه اللبن كلها اللي هي ربت مننا. طبعا هي عملت وش اللبن ديت، وممكن تحط لبن عادي من غير ما يكون رايب او قرب منك يعني، بس انا بقول لكم ان احنا ما بنرميش حاجه. وهحط حبه من الزيت، قد معلقتين زيت كده كبار، وهنضرب كل الكلام ده. طبعا في التتبيله اللي انا عاملاها بتاعت الفلفل الاحمر مع الطماطميه حاطه فيها ملح، مش هنحط فيها اي حاجه تاني. هحطها بقى على الخلاط اهي، هحطها في الخلاط بالشكل ديت وهضرب. بصوا على القوام بتاعها، اللهم بارك اللهم بارك، جميله جدا جدا. شايفين قوامها عامل ازاي؟ حلوه جدا، جربوها هتعجبكم جدا، عامله زي الكريمه وطعمها اقسم بالله روعه. جربوها هتعجبكم جدا. واديكم عملتوا كميه حلوه قوي من الجبنه، تعملوها سندوتشات لاولادكم للمدرسه، حلوه جدا. وفي نفس الوقت عشان اولادكم بيقول لك لا الجبنه قريش لا مش عارفه، اعملوها بالشكل ديت. ممكن تحطوش معاها الا فلفل بارد مش حامي، هيطلع حلوه جدا، بس الفلفل الاحمر عشان يديها لون كده تبقى حلوه جدا جدا. جربوها هتعجبكم قوي. يا رب اتمنى تكون هي عجبتكم بالشكل ده كده اهوت. هنحط لها حبه زيت صغيرين تاني، قد معلقه تاني كده عشان يديها قوام. ولو زيت زيتون هيبقى افضل طبعا، او زيت ذره، انا حطيت حبه زيت ذره. هنجيب اهوت علبه الحافظ بتاعتنا او المطرمون. اللهم صل. بس شايفين عامله كريمي ازاي؟ الله اكبر، اقسم بالله روعه روعه جدا جدا. جربوها هتعجبكم جدا وهتعجب الاولاد. وسندوتشات طبعا للمدارس والكلام ده. وفي نفس الوقت هتضحكوا عليهم طبعا، هتقول لهم مش هي قريش، بس هم هيدوها هقول لك يا مامي لا يمكن تكون دي قريش، بس الجبنه هي طبيعيه عامله زي الدبل كريم، زي الكريمه قصدي سوري. وطعمها خطير جدا. انا طلعت معايا سبايسي شويه عشان اولادي بيحبوها سبايسي. انتوا ممكن تستغنوا عن الشطه زي ما قلت لكم اهيت. اللهم بارك اللهم بارك اللهم صل على النبي. وعملت معايا ده في كميه، شايفين قد ايه؟ اقسم بالله رهيبه في الطعم جدا وهتعجبكم كلكم. بس عامله ازاي اصلا قوامها، وعملت ما شاء الله كميه معايا قد ايه؟ من اقل من نص كيلو والله العظيم. وحلوه جدا للاولاد للمدرسه، تبقى حلوه جدا. جربوها واستنى تعليقاتكم الحلوه وتقولوا ايه رايكم. عايزه اخواتي يدعموني عشان انا مش شايفه اي دعم منكم. ويا رب الوصفات تكون بتعجبكم. ولو اي حد عايز نجرب له حاجه يقولها لي، احنا بنتعلم من بعضينا. ويا رب تكون وصفاتي كلها بتنال اعجابكم. وبكده تبقى هي ديت النهارده وصفتنا. حبيت اعرفكم ان الجبنه القريش بتعمل منها وصفات كتيره قوي حلوه جدا. جربوها هتعجبكم جدا، وفي نفس الوقت مش مكلفه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.